على آله وصحبه وسلم تسليما. وبعد، بمناسبة الأعياد الوطنية المجيدة، أحببت أن أشارككم من خلال محاولة شعرية بسيطة بعنوان حب الوطن، آمل أن تنال إعجابكم. حب الوطن جزء من الإيمان، والمؤمن يحجز به مقعدا في الجنان. وحب الوطن نراه في التعاون مع أفراد المجتمع من مساكين، والحفاظ على ممتلكات الوطن، وإحياء أعياد خلد أثرها في قلوب من عاشها وبقيت صورها في الأذهان. وكل هذه الأيام عنها يحكون، ومنها المسيرة الخضراء يقولون. عنها أتت أكلها بدون حروب ولا فتن، جهروا بالتهليل والتحميد رافعين الأعلام وصحفا من القرآن نحو الصحراء مقبلين. فما وصلوا إلا أن غادر العدو بسلم وأمان، هاربا من جيوش ليس لها سيوف سوى قرآن. دخلت من جميع النواحي يرسمون لوحات فوق رمال الصحراء وفنونا، عناوينها لا للظلم والعدوان. حرروها من أعداء الوطن، فطوبى لمن عمل فأحسن. وفي نفس الشهر حكوا عن عيد الاستقلال قاموا يكتبون وثيقة فيها قوانين تخص الوطن، منها حرية الشعب واستقلال المدن من الكفر والكفار الملحدين، وإعادته إلى الإسلام والمسلمين. فحقا تعب أجدادنا حتى يوصلون إلينا الحرية والاستقلال والدين. فيا رب ارحمهم باسمك الرحمن، وارزقهم من عندك الغفران، واسترهم من عذابك المهين، وشد عليهم برؤيتك والنبيين، واجعلنا على نهجهم سائرين وإلى ما حققوه به مقتدين. السلام عليكم. شكرا للطالب على إبداعه وإلقائه.